الطيارات انواع واشكال مدهم لك ترى فيها. هذه تو شوفوا هذه نوريكم، هذه نقول لك قداش عملت من بول واحد. ها سامحنا مسحها خاطر غبرة، راهو سامحوني. على جالكم حليت واحد اخر والله. الله ياخذ خاطرك. زيد بالعباد هذا. ثم اللي واحد. إيه على خاطر بالله. هكا نحسها اللي راه وقت يكلمك. تو كي حكينا عن الرجال وكل شيء، يكفي انه الرجال يراها فوتو مش فيديو. ويشوف كيفاش خدمها هو وكذا يولي. هذه راه خدمها دعاء زاد بالمول. يكفي انه باش يراه برك، مش بالضرورة، يكفي انه الطاقة يولي في مخه انه يجب يبقى قادر، donc فما غيره قادر. هذا ها ال électronique نتاعها ونحاتها، خاطر هذه نوريها لك، هذه في البحر، هذه تهبط في الماء ونعاود نهزها ونعاود نطيرها. هذه عملتها ال marins هبلوا، ما ظنوش اللي نحن توانسة عملنا. mais وين التشجيع؟ مش ما تظنش توانسة برك، ما يعاونك حد وما يشجعك حد وما يمشي معاك حتى حد. ال marins نعطيك انا توا كان نعمل copie من سي دي. résine. ال résine اللي يكون عندي les moules نتاعها. résine. contreplaqué aviation، هاك وراك شوفك ال contreplaqué هذاك منين جايبه وقداش المتر، هذاك المتر نتاعها فوق من 25 euros mètre carré. هذا نوريك انا حاجة من حاجات اللي انت باش تفهم قيمة الاشياء هذه، انت حابين سهل لك وما يشجعك حد. يشجعك حد نعم الله عليهم، هذه وكان جاب لهم فرنساوي راهم قريب يبوسوا يديه. بالله العظيم. اوه اكسبلوادر شنو. انجليزي يجي حب يتصور، جا وتلاقينا في هيلتون وكل شيء، يحب يتصور علينا. قال شنو يحب نعملوا partenariat mais في صالحه هو. ديما يخموا في مصلحتهم هما قبل. فهمني؟ نحن انا نضحك يحكيوا على الطيارات وقت امريكا وصدام وشدوا الطيارة شو اسمها نتاع العراق، وواحد نضحك عليها خاطر طيارتي plus puissante، وواحد هذا يفسخ هذا ال électronique نتاع servomoteurs ولا نتاع كل شيء. نزيد نحط récepteur، عندي récepteur. هذوما servomoteur يحرك لي اللوحات هذوما الكل. فهمت؟ ها ولا انا كلهم موجودين وعندي نعطيك ترى ال matériel électronique ولا ترى ال matériel كله عندي دعاء زاد. نعلمك اللي انا عندي من الطيارات هذه prêtes à voler، عندي 20 وحده حاضرين بما فيهم عند خدمة موتور بخرب 10. هذاك ال moteur électrique. اسمعني، ايش قولك كان تعمل معرض في راس جبل؟ ال question مش نعمل معرض، بعد المعرض. بعد المعرض الناس تقدر تعرف، ما نعملوا له médiatique، couverture médiatique. ما ينفعنيش انا، يلزم نلقاو الناس خاطر ce produit كان باش نخدموه.